السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله. 7 أحلام تدل على مناسبات سعيدة. بتبشرك أنت كرجل أو تبشرك كامرأة بمناسبات سعيدة. في مناسبات سعيدة قادمة للرأي وللرؤية بإذن الله سبحانه وتعالى. الأحلام دي تخصصها إنه في مناسبة سعيدة قادمة لكم، فرحة قادمة. هذه الأحلام تبين لك نوع الفرحة القادمة لك، يعني مصدر الفرحة بتاعتك هتكون إيه بإذن الله سبحانه وتعالى. فمن المعروف أن هذه الأحلام تبشر بمناسبة سعيدة قادمة لهذا الرائي أو لهذه الرائية. في هذا الفيديو بإذن الله سبحانه وتعالى سوف نتعرف على هذه الأحلام، ولكن في البداية ما تنسوناش بعمل لايك لهذا الفيديو واشتراك في القناة إن لم تكن مشتركا فيها، مشاركة الفيديو بعد المشاهدة. وكما تعودنا أحبابي في الله نصلي معا على رسول الله حتى نسبح الصواب العظيم للصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير، إنك يا مولانا نعم المولى ونعم النصير. كما قلنا أحبابي في الله إنه 7 أحلام تدل على مناسبات سعيدة قادمة لهذا الرأي أو لهذه الرأية. يعني إن شاء الله في فرحة قادمة لهذا الرجل أو لهذه المرأة إن رأوا حلما واحدا من هذه ال7 أحلام. أول هذه الأحلام أحبابي في الله هي رؤية ذبح الخروف في المنام. أي حد يرى نفسه أنه يذبح خروف أو يرى أنه يذبح خروف أمامه، يعني في حد بيذبح له الخروف وهو شاف الخروف ده هو بيذبح. أي دم سائل من الخروف في المنام تراه البنت العزباء فزواج لها، تراه المرأة المتزوجة فخير لها، يراه الرجل فخير له. أي نحر أو ذبح الخروف في المنام أو أي شاة أخرى، ليس شرط خروفا ولكن أي شاة تذبح أمام هذا الرائي أو هذه الرائية، أو هما الذين يذبحونها أو يرونها تذبح أمامهم، الرؤية دي كانت علامة على مناسبة سعيدة قادمة لهذا الرأي أو لهذه الرأية في الفترة المقبلة بإذن الله سبحانه وتعالى. الحلم الثاني الوليمة في المنام. الوليمة المقصود بها أنه هذا الرأي أو هذه الرأية يرى كأنه يقيم وليمة كبيرة. الوليمة دي قد تكون خروفا كبيرا على منضودة يأكلون منه الناس، أو قد تكون شاة، أو قد تكون أي شيء. المهم رؤية الوليمة دي في المنام رؤية لا تتجاهلوها. الرؤية دي تعبر وتدل الرائي وللرائية على مناسبات سعيدة قادمة. أي حد فيكم يشوفوا الوليمة ولمة الناس في بيته يأكلون الوليمة، الرؤية دي ما شاء الله تعبر وتدل على مناسبة سعيدة قادمة لهذا الرأي أو لهذه الرأي بإذن الله سبحانه وتعالى. الحلم الثالث أكل العنب في المنام. أي حد يأكل عنب في المنام أو يجني ثمار العنب بشرط أن تكون ثمار طازجة دلت وبشرت. للعزباء زواج، للشاب الأعزب زواج. العنب تخصصه في المنام زواج. أي حد يرى العنب في المنام يكون مثمر أو يأكل ثمار العنب تكون طازجة وجميلة، بشرت بالزواج القريب والمناسبات السعيدة القادمة لهذا الرأي أو لهذه الرؤية بإذن الله سبحانه وتعالى. الحلم الرابع المطر. المطر ده حاجة عظيمة جدا في المنام، كله بشارات مناسبات سعيدة، كله بشارات خير، مناسبات سعيدة قادمة للرأي أو الرائية. في مناسبة سعيدة وفرحة كبيرة قادمة، إن رأيتم المطر يمطر عليكم في المنام وفي رزق ومال قادم ليكم. المهم إنه في سعادة قادمة لهذا الرأي ومناسبة سعيدة بإذن الله سبحانه وتعالى. شرطه الوحيد المطر ده ما يكونش غزير وما يكونش مسبوق بعواصف ولا رعد ولا أي من هذه الأشياء. الرؤية دي تبشر بمناسبات سعيدة قادمة للرائي وللرائية، فتفرحوا أن رأيتم هذه الرؤية الجميلة بإذن الله سبحانه وتعالى. بعدها سوف تحدث مناسبة سعيدة قادمة لكم بإذنه سبحانه وتعالى. الحلم الخامس البيض. طب إيه المناسبة السعيدة في البيض؟ إن رأته العزباء دلت على زواجها، إن رأته المتزوجة دل على حملها وإنجابها، فده كلها مناسبات سعيدة بتحدث للرائي وللرائية. إن رآه الرجل دل على رزق ومال، سبحان الله. فرؤية البيض في المنام بجميع أشكالها وألوانها دلت وبشرت على المناسبة السعيدة القادمة للرائي وللرائية، ما عدا أنه لا يرى بيضا مكسورا أو فاسدا أو تالفا، ممن يكون البيض كامل مش مكسر وليس فاسد. الرؤية دي هذه الرؤية المقصودة التي تدل على المناسبات السعيدة القادمة لهذا الرأي أو لهذه الرائية. الحلم السادس سوف تندهشون عندما تعرفونه، وهو حلم الموت. أي حد يرى نفسه أنه يموت في المنام، هذه الرؤية تدل على مناسبات سعيدة قادمة لهذا الرأي. المرأة التي ترى أنها ماتت في الرؤية ما تزعلش ولا ما تتفزعش ولا تنزعج، وإنما الرؤية دي تدل على مناسبات سعيدة قادمة لها هي ولأسرتها ولأولادها. الرجل كذلك، رؤية الموت في المنام رغم إنها من الرؤى المفزعة إلا إنها رؤية تدل على السعادة القادمة والمناسبات السعيدة بإذن الله سبحانه وتعالى في الفترة المقبلة في حياة هذا الرائي أو هذه الرائية. الحلم السابع ركوب الطائرة. دي بتدل على تحقيق أمنيات بسرعة، تحقيق أمنيات سريعة جدا وعاجلة،
ومناسبات سعيدة وتحقيق أماني سريع جدا، بشرط أنه يصل رحلته بسلام. هذه الرؤيا اللي رأيتموها دلت وبشرت على مناسبات سعيدة قادمة لكم بإذن الله سبحانه وتعالى. أحبكم بلا حدود وأتمنى من الله لكم التوفيق. أشكركم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.